سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن حال. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم هذه الطريقه نتاع توفيا كراميل ولا توفيا كابريز باسهل طريقه، ومكونات موجودين غير في الدار، وتتحصلي على توفيا كابريز من اروع ما يكون. تحتاجيها في الحلويات العيد ولا للتحليات. يلا نفوتوا في الوصفه مباشره. عندي هنايا كاس سكر، الكاس تاع 220 ملي. اديت هذاك الكاس ونديه يتكرمل كما راكم تشوفوا. نقصوا عليه النار ونخلوه يتكرمل مليح، ماشي ينحرق، يتكرمل برك. في جهه اخرى ندير هذاك الكاس تاع الحليب الناقص منه 2 مغارف. نزيد مغرف كبيره نتاع مايزينا. هنا قبل ما نحطها على النار حتى نشوف داك السكر قاع داب كما راكم تشوفوا. هنا في هذا الاثناء حطيت هذاك الحليب غير يدفى. درت هذيك الزبده، هنا ديت 2 مغارف كبار تاع الزبده وذوبتهم مليح بعيد على النار. كيما راكم تشوفوا راني حطيتها انا فوق البوطاجي، ذوبتها مليح. بعد السكر ما تكرمل لنا مليح، ما نحرقليش، غير تكرمل باش ما يجيكمش مر. وزدت عليه 4 قطع شوكولاته كيما راكم تشوفوا. هنا هاد الطوفيه درتها بنكهه الشوكولاته، تجيكم بنينه كابريس كيما تاع برا. دخلت مليح هذاك الزبده وهذيك الشوكولا بعد ما ذابت كيما راكم تشوفوا. هذاك الكاس تاع الحليب غير طفى ماشي غلا، باش المايزينا ما تعقعش، غير ندفوه ونفرغوه كيما راكم تشوفوا ونحركوه مليح باش داك السكر ما يديرلناش كتل. لازم تكونوا يديكم خفاف، بالخف تخلطوه ونديرو على 2 دفوعات، ما نديروهاش ضربه واحده. خلطوه عاودوا نكملوا الباقي بهذه الطريقه. نخلطه مليح مليح بعيد على النار، ونعاود نردها على الغاز ونخليه يتكتك غير واحد شويه. الوقت اللي هذاك السكر كاش حبيبات هكذا داروا يذوبوا، ونعاود نخليه يبرد كيما راكم تشوفوا. هنايا قلعته من النار وخليته يتفالي شويه. انا زدت عليه هنايا القريصه نتاع الملح ضروريه باش تعادل الطعم كيما راكم تشوفوا. هنا خليته يبرد لي مليح باش نعاود المرحله الثالثه. هنا درته في هذاك البول نتاع البراميكسر، لازم يكون شويه دافي. ونزيدوا عليه هنا 3 مغارف حتى 4 لحظه حليب بودر. اللي ما يعرفش لحظه هي حليب البودر، واحد 3 مغارف حتى 4. مادام الخليط يكون سخون احنا نزيدوا له هذا الحليب البودر ونخلطوه مليح. لازم نخلطوه واحد 10 دقائق وانتم تخلطوا فيه، ما توخروش عليه باش يتجانس هذاك الخليط. الطريقه راهي واضحه في الفيديو. هنا بعد ما كملت هذاك وانا نخلط فيه الخليط عاد هنايا خفيف كيما راكم تشوفوا. كي تخلوه في الثلاجه واحد الساعه حتى لساعتين ولا ليله كامله، الخليط يتبدل اللون تاعه ويعقد. تقال هذاك الخليط ما يقعدش خفيف. ما غطيته بسيلوفان وخليته هنايا ساعتين برك يبرد لي في الثلاجه كيما راكم تشوفوا. هنايا هذا هو بعد ما تقال، اللون تغير وتقال لي مليح. كيما نشروها من برا احسن من برا. تعرفي روحك اش خدمتي وباش راكي تخدمي حاجه نقيه وبنينه في نفس الوقت.
الثمن ارخص درك. هادو التوفيا كراميل ولا كابريس راهم شويه غاليين، تخدميهم غير في الدار بلا ما تضيعي دراهم، وبمكونات تلقايهم غير في دارك. ما تنسوش تخلوا لي اشتراك في القناه باش تدعموني فيهم، ولايك وبارطاج مع حباباتكم.